كون اموت اليوم وعد الثاني يوم. اريد اشوف شلون تصبح عاستي. كون اموت اليوم وعد الثاني يوم. اريد اشوف شلون تصبح عاستي. اريد اشوف وياها اللي يشك ثوبه حيل وياها يتمضحك بنص صولاتي. الله. كون اشوف شادر مبلل ثغيل حتى حيل اطمئن واخذ راحتي. كون اشوف صاحب مغيم بحيث تراب فوقه وحاله يشبه حالتي. الله. ومنيت اشوف اياهم يمر من نموت وهو عاش بصاية الله وصايتي. الله الله. وحبه ذاك، حبه ذاك اللي خلصت عمره وراه، كون قبل ما يبوس جنازته. الله الله. الى نهاية القصيدة.